السلام عليكم. النهارده ان شاء الله هنتكلم عن موضوع جديد في تصميم المطابخ، وهو المطبخ المفتوح. وهل هو فعلا عملي ولا مجرد موضة ظهرت الفترة اللي فاتت؟ كلنا الفترة اللي فاتت سمعنا عن المطبخ المفتوح او الامريكي، وكتير مننا طبعا فكر انه يعمل مطبخه بالشكل ده. حتى اللي كان عنده مطبخ فكر انه يكسر ويعدل ويحول مطبخه لامريكي او مفتوح. فهل بقى فعلا الموضوع يستحق كل ده؟ تعالوا مع بعض نشوف ونعرف اهم المميزات والعيوب للمطبخ المفتوح علشان تساعدنا نفكر صح. هنعمل مع بعض ليست سريعة كده بالبروز اند كونز، او اهم المميزات والعيوب للمطبخ المفتوح. وهنبدأ مع بعض بالمميزات. الاول بقى كده، فكرة انه يكون عندك فراغين موجودين وتدمجهم مع بعض، دي فكرة كويسة جدا، لان هي بتضيف بعد تاني للفراغ وبتضيف وسع كبير جدا معاك في الفراغ، خصوصا لو الفراغ ضيق. وطبعا في الحالة دي ممكن استخدم المطبخ معايا كعنصر ديكوري جميل جدا. استخدام المطبخ المفتوح برضو بيدي الامكانية معايا انه الاضاءة الطبيعية توصل للفراغ، بدل ما اغلب مطابخنا بتكون على مناور واعتمادنا الاول والاخير على الاضاءة الصناعية. انه المطبخ معانا يكون مفتوح بالشكل ده بيدي امكانية للتفاعل الكبير مع اهل البيت، او حتى لو في ضيوف موجودين، وبيضيف روح مختلفة تماما للفراغ، وده بيقلل الملل للي واقف وشغال في المطبخ. وحتى ممكن يستخدم التلفزيون او اي عنصر تاني للتسلية وهو شغال في المطبخ. حاجة تانية من مميزات المطبخ المفتوح وهو انه كتير مننا بيكون عنده اطفال في البيت، فبيحب دايما انه يراقبهم ويكون عينه عليهم، وده طبعا هيكون متاح جدا سواء كنت في المطبخ او قاعد بره المطبخ. نيجي بقى للعيوب، واول عيب واخطر عيب وهو الخصوصية. وده لانه احنا مجتمع شرقي، فبطبيعتنا بنحب نفصل بين انشطة الفراغات اللي موجودة معانا في البيت، وخصوصا بين الانشطة اللي بتتعلق بالضيوف واهل البيت. فاستخدام المطبخ بالشكل ده بيلغي الخصوصية تماما. علشان اتغلب على الكلام ده بقى اعمل ايه؟ لازم اركز مع الموضوع ده جدا في العملية التصميمية. وانا بصمم بيتي في الاول خالص اراعي كويس جدا ان افصل ما بين فراغ الضيوف وفراغ المعيشة الخاص باهل البيت. وفي الحالة دي ممكن افتح المطبخ معايا على فراغ المعيشة الخاص باهل البيت، لان انا عندي الفراغ الخاص بالضيوف منفصل تماما عن الفراغات الخاصة باهل البيت، سواء كانت ليفينج دايننج او ايا كان الفراغ الخاص باهل البيت. تاني حاجة مهمة جدا معانا وهي السعر والتكلفة، لانه انا لو كان في بالي اني اصرف في المطبخ رقم معين وخامات كويسة جدا ومحترمة، استخدامي للمطبخ بالشكل المفتوح هيخليني اصرف الضعف على طول. ليه بقى؟ لانه طبعا زي ما قلت في اول الفيديو انه المطبخ بقى عنصر ديكوري مهم جدا معايا في الفراغ، فلازم استخدم فيه خامات عالية جدا، سواء كان بودي المطبخ او الكاونتر توب او ايا كان الخامات اللي هستخدمها في المطبخ هتكون عالية جدا، وده هيكلفني اكتر. حاجة تانية مهمة جدا وخطيرة جدا لازم تاخد بالك منها كويس، وهي الروايح والأبخرة اللي هتنتج معايا من الطبخ ومن الشغل في المطبخ. الأبخرة دي ممكن ترسب معايا زيوت على المطبخ نفسه وعلى باقي عناصر الفرش أو باقي الفراغات اللي مفتوح عليها المطبخ. وطبعا موضوع الروايح ده ممكن احاول اتغلب عليه عن طريق ان انا استخدم شفاطات او هود او ايا كان الشكل المعالجة اللي هستخدمها علشان اتخلص من الروايح، بس برضو هيبقى صعب انها تدي كفاءة 100% وهيتسرب معايا روايح لباقي الفراغ. وحاجة تانية بقى وهي فكرة الزحمة اللي ممكن تبقى موجودة، وده لأنه أهل البيت أو الضيوف ممكن بشكل ما يترددوا على المطبخ، واللي هيسبب أو ممكن يسبب تعطيل النشاط الرئيسي اللي موجود في الفراغ، سواء كان طبخ أو تجهيز أكل أو غسيل أطباق أو أيا كان. وده بالنسبة لناس كتير ممكن يشكل سلبية كبيرة. الدوشة بقى والإزعاج اللي ممكن يسببه اللي في المطبخ للي قاعد بره، أو اللي قاعد بره للي في المطبخ، وده شيء طبعا ممكن يكون سلبي جدا بالنسبة لناس كتير. حاجة تانية مهمة جدا برضو هي ان هيبقى في مجهود زيادة شويتين في ان احافظ على نظافة المطبخ. فكرة بقى اني اجمع الاطباق وباقي الادوات لاخر اليوم دي ننساها خالص. لو حتى معايا مج صغير جدا مش نظيف ما ينفعش اسيبه كده، لانه زي ما قلنا انه المطبخ هيبقى اكسبوزد لكل الناس، سواء كان لاهل البيت او للضيوف. حاجة تانية بقى وهي الهيدك الكبير، وهي اصلا ان اكون مش عامل حسابي في التصميم انه يكون المطبخ مفتوح فيما بعد. هندخل بقى في حوارات دراسة سيركيليشن ومسارات حركة وفصل ما بين الخصوصية واهل البيت والضيوف، واني اكسر واشيل حيطة، وحوارات تانية كتير. هيكون اسهل بالنسبة لي جدا حتى لو انا مش هفتح المطبخ وانا بصمم وهقفله واسيب عشان الخصوصية، ان اسيب الاوبشن فيما بعد علشان لو حبيت اني اغير او اعدل يكون متاح معايا وما سببش اي ازمة. وطبعا التكلفة هتزيد اكتر معايا لو المطبخ اوريدي موجود، لان انا هكسر وهرجع ابني تاني وهشيل سيراميك وهرجع اعمل تاني سيراميك،
وهعدل سباكة وكهرباء وهشيل وحدات تخزين وغيرها كتير جدا من التغييرات اللي هتحصل، اللي هتزود التكلفة اكتر معايا. في النهاية وبعد ما عرفنا اهم المميزات والعيوب للمطبخ المفتوح، الموضوع في الاول وفي الاخر هيرجع لك انت، لانه ببساطة وبغض النظر خالص عن انه انت المستخدم للفراغ، الميزة بالنسبة لي ممكن تكون عيب بالنسبة لك والعكس. فاختار طبعا اللي يناسبك، بس اهم حاجة تكون فاهم ابعاد اختيارك كويس، علشان ما تجيش بعد كده وتحب تعدل تاني وتدخل نفسك في مواضيع انت في غنى عنها. عرفنا مع بعض اهم المميزات والعيوب للمطبخ المفتوح. اتمنى ان اكون قدرت افيدكم بشكل كويس، ولو في طبعا اي استفسار او اضافة ياريت تقولوا لنا علشان كلنا نستفيد. شكرا ليكم واشوفكم في فيديو جديد.